ان شاء الله غادي نعمل بوتي رابيد ديال دونك ان بوتي رابيد ديال حيت هاد ليكزارسيس هذا ليكزارسيس 10 شنو كاين فيه اولا شنو هو لوبجيكتيف ديالو لوبجيكتيف ديالو هو اننا في هاد ليكزارسيس ما غاديش نخدمو بلو روبير اورتونورم صافي نحاولوا نديرو في الاول عندنا لا كونستركسيون بيان سور مي من بعد عندنا غادي نشوفو لي كوردوني ديال ان بوين في هاد لو روبير لي لوريجين ديالو هو ا ولي فيكتور ديريكتور عنده ا بي وعنده ا سي داكوغ السؤال الثاني هذا هو لو روبير باش غادي نخدمو ما غاديش نخدمو او اي جي لو روبير اورتونورمي غادي نخدمو ان روبير مع اورتو مع نورمال داكوغ المهم ان روبير كيلكونك كما قلنا اول حاجه خصني نفرق ما بين لي روبير بيان سور حنا كنخدمو دائما بلو روبير اورتونورمي اللي تيخصو يكون اورينتي بهاد الطريقه باش يكونوا عنده لي فيكتور ديريكتور ديال لي زاكس ديالو لو اي مع لو جي داكوغ كما قلنا كاين اون بو افوار ان روبير اللي يكون اورتو ولكن ما يكونش نورمال ستادير هاد لي دو فيكتور سون اورتوغونال ولكن هاد لي فيكتور ديريكتور ما عندهمش نفس لا نورم ما عندهمش نفس لا ديستونس باش كنقولوا لي نورم اولا لا نورم ان فيكتور سيتادير لا ديستونس ديال المسافه ما بين ليكستريميتي ولوريجين اولا ممكن يكون عندي كاريمون ان روبير ما اورتو ما نورمي صافي لي فيكتور ما متعامدينش واللي نورم ديالهم ما متساويينش دونك هذا هو اللي غادي نخدمو في هذا ليكزارسيس غادي نخدمو في هذا ليكزارسيس مي قبل غادي نرجعو شي شويه لهنايا باش نشوفو كيفاش ممكن اننا نجبدو لي كوردوني ديال ان بوين ان روبير اورتونورمي عندي لو بوين مثلا لو بوين ان بيان سور عندو لي كوردوني ديالو هما اكس ان وعندو y ان الفيكتور او ان الفيكتور كيتكون من لوريجين لو بوين او ومن لو بوين ان هاد او ان شنو كيساوي ليها لي كوردوني ديالو اكس ان دونك سي عندو اكس ان موان اكس او y ان موان y او صافي لا غنشوف واش بدينا هاد الكور يلاه بديناه قلنا كاين عندنا باش نكتبوا لي كوردوني ديال ان فيكتور عندنا ثلاثه ديال الطرق وحده منهم هي هذه كاينه طريقه اخرى واللي هي كنستعملوها بزاف في الرياضيات هي ليكريتور فيكتوريال واحد الكتابه كتكتبوا غير بالمتجهات او ان شنو كتساوي لها هي اكس ان موان اكس او فوا لو فيكتور اي داكوغ باش كنعرفوا ان هذا غادي مع لو فيكتور اي بلس y ان موان y او في اتجاه ديال لو فيكتور جي داكوغ اتفقنا على هاد الكتابه هذه مزيان حيت هنايا بديت بلوريجين او ان لوريجين شنو كنعرفوا على لي كوردوني ديالو اكس او مع y او احداثيات لي كوردوني ديال لوريجين شحال هو 0 0 يعني هذا غادي يمشي وهذا غادي يمشي شحال غتبقى ليا او ان غتبقى ليا هي اكس ان سويفون اي بلس y ان سويفون جي هاد ليكريتور مهم بزاف حيت كنكتب هنايا ان فيكتور بلوريجين يعني كيبدا بلوريجين وكنعطي هاد لي كوردوني ديالو هادي بيان سور سي الفيكتور ديريكتور ديال لي زابسيس وهذا الفيكتور ديريكتور ديال لي زوردوني شنو تيبقاو ليا هنايا لي كوردوني ديال لو بوين ان داكوغ لي كوردوني ديال لو بوين ان دابا بنفس الطريقه في ليكزارسيس غادي نمشيو نجبدو لي كوردوني ديال واحد 3 بوين ولكن بنفس هاد لا ميثود يعني خصنا نكتبو هذاك لو بوين اللي بغينا لي كوردوني ديالو خصني نكتب الفيكتور اللي تيجمع لوريجين مع لو بوين اللي بغينا نحددو ليه لي كوردوني ديالو بدلاله اش بدلاله لي فيكتور ديريكتور صافي هادشي اللي غادي نشوف في ليكزارسيس 2 كيفاش نحددو هاد لي ستادير هاد لي كوردوني هاد في الاول بيان سور غادي نبداو بلا كونستركسيون ديال لي بوين شنو هما لي بوين اللي عندي دي ريلاسيون فيكتوريال انطلاقا من هاد لي ريلاسيون خصنا نطراسيو لي بوين
l'exercice numéro 10. La relation vectorielle الأولى عندي شحال هي؟ BN كتساوي BN نون BN كتساوي لنا واحد على BC. مزيان، هادي نقدر نرسمها علاش؟ حيت عندي لو بوان انكونو هنايا وهنايا لو بي سي. بيان سور راه عطاونا ان تريونغل ا بي سي ان تريونغل. دونك بغينا نرسمو لو بوان ان، شنو غادي نديرو؟ غنمشي نقلب على واحد على جوج بي سي. هاهي بي سي غادي نقسموها على جوج. من بي حتى لان و بي حتى سي عندهم نفس لو سونس، يعني ان فين غتجي؟ غتجي حتى هي من هنا، ومن بي حتى الان لا نورم كتساوي ليا ان دومي بي سي. يعني لو بوان ان فين غادي يجيني بالضبط؟ غيجيني هو لو ميليو. داكوغ، بي ان كتساوي لنا ان دومي بي سي. لا دوزيام ريلاسيون فيكتوريال شنو عندنا؟ ا ام ام بي كتساوي 1 sur 3 1 sur 3 ام ا. هاد لا ريلاسيون هادي عندي فيها مشكل، ما نقدرش نرسمها. باش نجي بحال هكا ونقول بغيت نرسمها ما نقدرش نرسمها. علاش؟ عندي لانكوني ديالي هو هذا نضرب فوا بي، وهنايا عندي لانكوني مع ا. دونك عندي لانكوني ولا لي زانكوني في الجهات بجوج ما نقدرش نرسمهم. شنو خصنا نديرو؟ نحاول نفككو هاد الفيكتور ونجيبو لي زانكوني نجمعوهم في واحد الجهه وحده. سيتادير هاد ام بي شحال كتساوي ليا؟ سي 1 sur 3 ام بي بلس بي ا. اشنو درنا هنايا؟ هرسنا هاد الفيكتور لو بوان بي لا ريلاسيون دو شارج. دونك ام بي واحد على 3 مضروبه في ام بي الى رجعناها الاتجاه الاخر، ايوا ناقص واحد على 3 ام بي شحال كتساوي لنا؟ واحد على 3 بي ا. واحد ناقص واحد على 3 هي جوج على 3. واحد شحال فيه مثلث فيه 3، ها واحد حيدنا يبقاو لنا جوج. ام بي كتساوي لنا واحد على 3 بي ا، بمعنى جوج ام بي نختزل واحد على 3 جوج ام بي شحال كتساوي ليا؟ كتساوي ليا بي ا. متفقين؟ يعني ام بي شحال كتساوي لنا؟ واحد على جوج بي ا. دونك غادي نمشي نشوف فين هي بي ا. ها هي بي ا نقسمها على جوج. دابا شوف شنو عندنا هنايا، من ام حتى لبي بي خصها تكون هي ليكستريميتي، كتساوي ليا واحد على جوج من بي حتى ل ا. ها هي من بي حتى ل ا، انا غادي من بي حتى ل ا. الا بغيت نمشي من ام حتى لبي ويكون عندهم نفس لو سونس، فين خصها تجي بي؟ فين خصها تجي ام؟ دابا ام هادو راهم لينيير، لي 3 بوان راهم لينيير. فين غتجيني ام؟ باش تكون من ام حتى لبي كتساوي لي واحد من على جوج بي حتى ل ا، يكون عندهم نفس لو سونس. فين غتجي؟ هنا هنا فوق هنا. ناخدو واحد من هذيك. واحد من هادي، ها هي هنايا، هادي هي لو بوان ام. من ام حتى لبي واش كتساوي لي واحد على جوج من بي حتى ل ا. ها ام بي غاديه من هنا والاخرى غاديه من هنا، هذا ما عندهمش نفس لو سونس، خص يكون عندهم نفس لو سونس. باش يكون عندهم نفس لو سونس غادي ناخذ نفس القياس وغادي نديرو هنا. ها هي من ام حتى لبي وهي من بي حتى ل ا. متفقين؟ ها هو نفس لو سونس. شنو تيبقى ليا لا نورم؟ ام بي كتساوي لي واحد على جوج بي ا، يعني خديت هذا القياس هذا قسمته على جوج وشديتو درتو هنا. هذا هو لو بوان ان. او لا شي واحد الا بغا يزيد يقادها مزيان غادي يقول لي سي من بي حتى ل ام كتساوي لنا واحد على جوج من ا حتى ل بي، وغادي تكون ا بي و بي ام عندهم نفس الجنحه. داكوغ؟ مزيان، حنا رسمنا لو بوان ان. شنو بقى لينا؟ بقى لينا لو بوان ال. دونك لو بوان ال شنو كاين عندنا؟ العلاقه اللي عندي هي ال
LC ولا CL؟ سي ال دونك CL شحال كتساوي لنا؟ 1 على 4 CA واش كنعرفها؟ ها هي المتجهة CA نقسمها على 4 دونك جو ديفيز باغ 2 جو ديفيز باغ 4 من سي حتى ل L ومن سي حتى ل A يعني من سي حتى ل L ومن سي حتى ل A عندهم نفس البحر غادي نبدا من سي ونمشي ل شحال عندها سي ال في لا نورم عندها الربع ديال سي ا ها هو الربع ديال سي ا هذا هو لو بوان ال داكور دي فوا لي زيكزارسيس نبقى نقرا السؤال كامل باش نعرف حتى لا كونستركسيون غادي يعاونني حيت السؤال الاخر شنو طالب مني في السؤال الاخر واش هو البوان ولا نبين ان ال و ام و ان سون اليني انا في الشكل خصها تبان ليا واش راهم اليني ولا لا هكا تيبان ليا رسمت الخضره راهم اليني داكور ثم كنعرف راسي لو بوان اللي ما كانش جاي معاه في الاليني كنعرف راني زقلت فيه خصني نعاود نفيريفي فيه داكور شنو هنا في لا كيسيون 2 Déterminer les coordonnées de points M. مزيان هاد لا كيسيون هادي هي اللي مهمه شنو خصنا لي كوردوني ديال 3 بوان ديال ال ام ان فاش dans le repère les l'origine ديالو هو A و les vecteurs directeurs عنده AB و عنده AC في الأردن d'accord donc le repère ديالي كيفاش داير le repère ديالي هو هذا هاهي AB وهي AC هذا هو الفيكتور unitaire ديالو هنا وهذا هو الفيكتور unitaire ديال لي زوردون وخصني نحدد لي كوردوني ديال لي كوردوني ديال L و M و N دونك قبيله بغينا نحددو لي كوردوني شنو خصنا نديرو لي كوردوني ديال 1 بوان في 1 رولبير كيلكونك خصني نمشي نكتب بحال ندير بحال هاد الكتاب هذا هذاك لو بوان اللي بغيت نحدد ليه لي كوردوني ديالو يكون مكتوب ولا مرتبط بالوريجين ديال لو روبير وكيساوي ليا شي واحد لا ريلاسيون فيكتوريال اللي فيها les deux vecteurs directs ça فهمت بمعنى هنايا الا بغينا لي كوردوني ديال L ولا ديال M ولا ديال N خصني نكتب AL ياك هذا هو لوريجين ديال الروبير فوا L غتعطيني XL فوا الفيكتور شنو هو AB تسمى عندنا لي فيكتور هما image بلس YL فوا الفيكتور AC باش نكون كتبتو بداله على لوريجين اي لي دو فيكتور خصنا نكتبو شي حاجه بحال هكا نكتبو شي فيكتور بحال هكا وهذا غادي يكون هو اكس ام وهذا y نفس الشيء غادي نكتبو ا ام تكون هي اكس ام ا بي بلس y ام ا سي وحتى لو بوان ان نفس القضيه داكور هادشي اللي خصني نوصلو باش نعرف لي كوردون وبيان سور هادو منين غادي نجيبهم غادي نشد مثلا عندنا بي عندنا بي ان نمشيو نحددو بي ان قلنا لا غولاسيون اللي فيها بي ان شنو هي سي بي ان كتساوي لنا 1 على 2 بي سي اشنو قلت انا ما خصنيش نكتب بي ان الا بغيت لي كوردوني ديال ان خص تبان لي المتجهه ا ان حيت ا هو لوريجين ديال الروبير وهنايا شنو خصو يبان لي ما خصهاش تبان لي بي سي خصها تبان لي ا بي مع اس هادشي اللي خصنا نديرو لا غولاسيون دو شارج دونك شنو خصني ندير باش تبان لي ا ان ندخلو لو بوان ا بلس بعلاقه بشحال كتساوي لنا ان دومي الا ما بغيناش بي سي شنو بغينا ا بي مع ا سي يعني ندخلو هنا لو بوان ا بي ا بلس ا سي دونك ا ان شحال كتساوي ليا كتساوي ليا ان دومي بي ا موان بي ا بي ا اللي وصل لنا بلس هنايا بيان سور ان دومي اس داكور 1 على 2 ناقص 1 هي ناقص 1 على 2 بي ا بلس 1 على 2 اس
انا ما بغيتش بي ا، بغيت ا بي مع ا سي، خصني نقاد هادو، عندي هنايا ا سي، هنايا بغيت بي ا. دونك الا بغيت بي ا غادي نحيد هاد لو موان، دونك هي ان دومي ا بي بلس ان دومي ا سي. هادي شنو هي؟ ا ان. وقلنا بويسك هاد لو ا هو لوريجين ديال الغوبير، و ا بي هي هاد الكوردوني، و ا سي هي هاد الكوردون، هاد الفيكتور ديريكتور باردون، سي بحال اللي عندي هنايا. يعني ها لوريجين فوا البوان ديالي، هنا غادي يكون عندي هذا هو اكس ان وهذا هو y ان. اذا لي كوردوني ديال ان شنو هما؟ ها هو الاكس ان وها هو y ان، هي ان دومي ان دومي. متفاهمين شباب؟ دابا عندي واحد لو روبير اللي هو جديد، باش نحدد لي كوردوني ديال واحد البوان في هذا الروبير شنو خصنا نديرو؟ خصنا نكتبو هذاك لو بوان نربطوه بلوريجين، هذا شي علاقه تكون مكتوب فيها اللي بادي بلوريجين هذا لو بوان، ونكتب هنايا يكون عندي الاعداد مضروبه فاش؟ مضروبه في لي فيكتور ديريكتور. متفقين؟ دابا غادي تمشيو تلقاو لي لي بوان ان et le point N, les coordonnées d'ici. Le point N et le point N. Le point N et le point N. هذا الشباب كملوا. شحال لقيتو ديال الكوردوني ديال M؟ لقيتوهم؟ مازال؟ كيبان لكم هكا ولا؟ هذا سؤال، شوفوا لي كوردوني ديال ان، قلنا بي ام ولا ام بي، قلنا ان بي كتساوي لنا 1 sur 3 ام ا. لا باش غادي نعطي لي كوردوني ديال ام فاش في لو روبير هذا خصني نقلب على الفيكتور ا ام اللي يكون مكتوب بلوريجين اي لو بوان ان. اي دونك هنايا عندي ام بي لا خصني ا ام، دونك بلا غولاسيون دو شحال غادي ندخلو لو بوان ا. مزيان، ها هي عندي هنايا ام ا وعندي هنايا ام ا، دونك غادي نجمعوهم لي زانكوني نجمعوهم في نفس الجهه، دونك موان 1 على 3 ام ا كتساوي لنا شنو؟ ا بي نرجع عليه هي موان ا بي. دابا عندي ام ا ناقص 1 على 3 ام ا، 1 ناقص 1 على 3 هي الثلثين، هي 2 sur 3 اولا واحد المقام هنايا 3 في 1 هي 3، 3 ناقص 1 هي 2 على 3 في مقام 1. ام ا كتساوي لنا شنو؟ ناقص ا بي. دونك علاش كنقلبو حنا على ا ام؟ هي 2 sur 3 ا ام، الا قلبت هذا ا ام خصني سوا نقلب هذا اولا نضرب هذا في موان. باين شنو درت؟ عندي ام ا باش نقلب ا ام، باش نقلبها نرضى ا ام خصني نضربها في موان، داكوغ؟ وهاد لو موان مع هاد لو موان ديال ا بي كيتختلف. دونك شنو كيبقى ليا؟ كتبقى ليا ا ام شنو كتساوي؟ كتساوي 3 على 2، ا ام كتساوي 3 على 2 ا بي. اشنو درت دابا هنا؟ كتبت لو فيكتور ا ام بدلاله اش؟ بدلاله ا بي، ها هو ا ام بدلاله ا بي، و ا سي ما كاينش هنا، الا ما كانش عندي سيتادير بلس 0 فوا اس، راه ما كاينش. متفقين؟ ماشي نمشي ندخل لو بوان سي هنا، اذا دخلتي لو بوان سي غتعطيك ا سي بلس سي بي، وهذا جبتي عاوتاني واحد الفيكتور سميتو سي بي، وخصك تعاود ترجع عاوتاني تحيد باش ترجع ا سي مع ا بي، ما كاينش ا سي سيتادير زيرو. دونك لو بوان ان شنو هما لي كوردوني ديالو؟ لو بوان ان هو مع لوريجين، شنو هما لي كوردوني ديالو؟ هي 3 على 2 ا بي، و ا سي شحال عنده 0، دونك هي 3 sur 2 0، 3 sur 2 0. واش مفهوم واش مفهوم؟ مزيان. دونك نمشيو للسي ال نفس الشيء. دونك سي ال شحال عندنا؟
عندنا سي ال كتساوي لنا 1 sur 4 سي ا شنو اللي عطاوني في التمرين بغينا حنا لي كوردوني ديالاش ديال لو بوان ال يعني خصني في الاخر نوصل نكتب ا لوريجين ديال لو روبير فوا ال غنستخدمو بواحد لو روبير اخر ماشي لو روبير اخر داكوغ دونك شنو خصنا نديرو هنايا ندخلو لو بوان ا بلا ريلاسيون دو شارج بلس ا ال كتساوي لنا شنو 1 sur 4 سي ا دونك ا ال ها هي اللي بغيناها شحال كتساوي لنا 1 sur 4 سي ا موان سي ا دونك ا ال شحال كتساوي لنا هنايا 1 sur 4 ناقص سي ا تمام نوحد المقام هنايا غتعطيني 1 وهنايا 4 على 4 دونك 1 ناقص 4 هي ناقص 3 سي ا الوغ ا ال شحال كتساوي راه خصني نكتبها على دلالة سي ا خصني دلالة ا سي دونك خصني هنايا ترجع ليا 3 sur 4. ا سي وهنا غترجع لنا 3 sur 4 اشنو عندنا هنايا عندنا ا سي ا بي ما عنديش سيتادير الكويفيسيون ديالها هو 0 دونك لو بوان ال شنو هما لي كوردوني ديالو 3 sur 4. علاش 3 sur 4 0 3 sur 4 حيت ا سي هي ليكيفالون ديال y في لو روبير ديالنا متفقين و ا بي راه الكويفيسيون ديالها كيساوي 0 يعني بحال الاكس عندي فيه 0 y 3 sur 4 هاكا غادي نكون لقيت لي كوردوني ديال لو بوان ان لي كوردوني ديال لو بوان ان و لي كوردوني ديال لو بوان ان دابا واش نقدروا نعطيو ليكواسيون يعني السؤال اللي من بعد منها هو واش نقدروا نعطيو ليكواسيون كارتيزيان ديال ال ام لا دروات ال ام لا دروات ال ام باش نعطيو ليكواسيون كارتيزيان ديال اون دروات شنو خصني un point qui appartient à la droite ou un vecteur directeur. عندنا LM أو عندنا M كتنتمي لا droite LM أو لا L كتنتمي لا droite LM وعندنا الفيكتور ديريكتور هو LM يعني عندي لي كوردوني ديال شاك بوان عندي لو فيكتور حتى هو ممكن نحسب ليه لي كوردوني ديالو عطيت ليكواسيون كارتيزيان يلا حاول عطيونا ليكواسيون كارتيزيان ديال لا droite LM واش مفهوم هنايا